بنتي انا ما تستحي، ما تخجل، ابوك ما رباك الله يرحمه. هاي يما رايح. هلا بيك يمه. اي والله يمه رايح، تاخرت. بعد امك عندي سوالفه وياك. اي يمه صار، اقعدي. يما جايتك على موضوع اختك صابري. يما البنية كبرت واريدك تحكي ويا خيك بلكي توافق على حسين. اخ يمه ظافر هالايام حيل متعبني، مو بس متعبني يا يمه، متعب حتى الناس اللي نحبهم ونعزهم. تغير كلش حيل يمه، طل يضغط على الناس، غلى الايجارات، سوى اشياء جدي ما كان مسويها يمه. تردين هسه احكي وياه على مود صابرين يمه؟ هو قافل قفله مو طبيعية على صابرين. ليش؟ يقول ذوله لين فلح. يما من يقول فلح؟ يما والله مو فلح، يما ناس ذوله هالديره، يما ناس والله اكو شغلات انتم ما تعرفونها.